عمي باعوا وحق هذا الحسين الرايحين، شوفوا صايرنا تقريبا ساعتين ما شاربين ماي، كتلنا العطش والجوشرتي وعلى طريق السيبه، وندعي ندعي ندعي وشوف الثلاجة لقيناها، ثلاجه بهيمة. هاي بعد شلون كاتل العطش هاي الزوار، وشوف الثلاجة لا يمها لا موكب، الساعة ب2 هسه، وشوف الشارع نريد لنا سيارة توقف تحط لنا ماي ماكو. النوب شوف الماي بي شو اسمه؟ بي ماي ولا شوف شلون مجرد شوف. يلا. هذا الشارع بيه هناك بيوت. هاي الحسين يقولون لي الحسين ينسى زواره. شوف شوف يلا. بيناتنا العباس ندق ال light بس نريد لنا واحد يوقف لنا ماي. شوف الشوله؟ شوف الشوله ما كل شيء ماكو يمني. شوف الثلاجة يعني سبحان الله ماكو لا موكب، جاية بالشارع وحاطينها. شوف يعني سلام الله عليك يا عبد الله الحسين، سلام الله عليك وعلى التامات. سبحان الله شوف شارع هجرة كلش كلش ماكو.